طبعا بداية بدأت الأحلام تتوافد علينا. سؤالنا الأول راح يكون إن شاء الله للدكتور أشرف العسال عن معاني ورموز الحج ويوم عرفة في الأحلام. كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. تشرف بكم في هذا اللقاء الطيب من هذا المكان الجميل اللي الواحد حاسس فيه بطاقات إيجابية حلوة إن شاء الله. حقيقة المطعم راقي وأنصحكم إن كنتم تحضروا فيه. كل عام وأنتم بخير بمناسبة الحج وبمناسبة هذه الأيام النوب المصري المفترجة، هذه الأيام المباركة. دايما في بعض الناس يقول لك أنا بشوف نفسي في المنام على إني بطوف حول الكعبة أو بسعى بين الصفا والمروة، أو بعض الأحيان بشوف نفسي إن أنا بشرب من ماء زمزم أو في المزدلفة أو منى إلى آخر ما نراه في المنام من مناسك الحج. حقيقة بيت الله الحرام لما أشوف نفسي فيه نروح ندور في القرآن، لأن تأويل الرؤى والأحلام ما بيكون إلا بدلالة القرآن والسنة، وبعد ذلك تبحث عن دلالة الأسماء ثم الضد ثم دلالة الحكم والأشعار كما قال الإمام ابن قدامة في كتاب المغني. قال لك رؤية الإنسان في بيت الله الحرام بوجه عام أو حتى في مناسك الحج تدل على أن هذا الإنسان يلحقه الأمن والأمان في حياته. ما شاء الله. يرزق ليه بالأمن والأمان؟ لأن ربنا قال في القرآن فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع قال وآمنهم من خوف. يا سلام. وقال في آية تانية أولم نمكن لهم حرما آمنا. ولما جه يتكلم عن مكة بوجه عام اللي فيها كل مناسك الحج قال إيه؟ والتين والزيتون وهذا البلد، بص الكلمة الأمين. فرؤية نفسك في المنام في الكعبة كلها تدل على المناسك تدل على الأمن والأمان. وقيل أن رؤية الإنسان وهو يحج أو يعتمر عند بعض المعبرين تدل أستاذي على أنه يرزق ويتم الله له أمر هو يتمنى أن يتم. طب جبناها منين؟ قال لك القرآن وأتم الحج والعمرة لله. إذا لما أشوف نفسي بحج وبعتمر يبقى ده بشرى بإتمام أمر أنا أتمنى ربنا يكمله، مشكلة أتمنى ربنا يحلها. فهذه بعض اللمحات بالنسبة للعالم.